قدام يقولوا les Marocains et les Tunisiens sont très contents parce que l'Algérie n'a pas gagné. Oh, tu sais, لو كان نقول لك الكريغري تاع المراركه، انا مرتو يا خويا marocaine، elle a tout كيما قال لك، خسرت كاع الدار وخدتنا يما الجبانه، بابا الجبانه، خوتي، فهمتي؟ مني دخلت انا والخلا في دارنا بعيد شرعك. C'est une Marocaine avec la carte bleue, alors je les emmerde، حاشاك. خويا خويا، العالم استشفى فينا من التالي، ما تقولي لي شاف، ما تقولي لا خا ولا قدوا لا حد. والمراركه وتوانسه، مبروك عليكم كيف فرحتوا كي خسرنا، فهمتي؟ مبروك عليهم. انت هذا هو شو هم ال principe تاعهم، الجزائر تخسر، ما بيهم لا Coupe d'Afrique لا la Coupe لا والو. ال principe تاعهم الجزائر تخسر. انا خسرنا وباينه بلي فيها سحور وباينه فيها حوايج ياسر. Le stade, c'était pas bien. En plus de ça, le gris-gris تاع هذوك الكحالشه. Tu as bien compris? Parce que ils ont fait un grand gris-gris بنتي. Je les connais هنايا، حنا نحكموا من داك les portefeuilles تاعهم معمرين بالحجابات، فهمتي؟ الحال علاش لعبوهم في هذاك الستاد وفي هذيك البلاد؟ Parce que علاش هذيك البلاد سمحي لي. Alors madame, vous étiez d'accord مع l'histoire تاع gris-gris اللي يهضروا عليها؟ Bien sûr, les Noirs هادو ils ont des grands gris-gris. اسمحي لي، هنا في الجزائر راهم دايرين حاله بنتي. فيما يخص السحور وعفسه هكا، واش رايك؟ صح، كاينه منها. انا شفنا بعينينا شي واش كانوا يرشوا، رشوا التريكوات، رشوا المرمى، رشوا السطات تقريبا وين الحارس تاعهم. بعينينا شفنا كان يرمي في الاخر. سما c'est باينة سحور. ما هما واعرين les Africains، معروفين بالسحور، واعرين واعرين. شحنوا على الجزائر déjà. اصلا ال premier match اللي لعبوه كي داروا nul ماتوا بالفرحه، تقول ربحوا هما، باش تعرفي بلي حنا الجزائر قويه. Possible مع راسك، impossible تقولي normal، parce que c'est pas normal. قبل ما تبدا la Coupe d'Afrique كانوا يقول لك الجزائر impossible تطلع. وشتي les joueurs مساكن، انا اللي غادوني بزاف رياض محرز، قال لهم ما قدرتش نمشي على رجليا.